المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا وعذاب الآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم يا قاضي الحاجات اللهم يا شافي الأمراض اللهم يا دافع البريات اللهم يا مجيب الدعوات اللهم يا خير الناصرين اللهم يا خير الحافظين اللهم يا خير الرازقين اللهم يا خير الفاتحين اللهم يا منزل البركات اللهم يا رد الآفات اللهم يا مجيب الدعوات اللهم يا مسبب الأسباب هيئ لنا سببا لا نستطيع له طلبا إنك على كل شيء قدير. إلهي بني فاطمہ کے گھر کو ایمان بنی فاطمہ اگر ذرا وطن کر مجھے قبول منانا بزمان آل رسول. صلى الله تعالى على رسول خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه